عسلامة حبيبات قلبي، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كالعادة والعوايد ما ننسوش ال like المزيانة اللي كيفكم، ربي يخليكم ليا وربي يفرحكم وربي يعطيكم ما تتمنوا وينجح صغيراتكم يا ربي إن شاء الله أجمعين الناس الكل. حسيلو هنا جيتكم بروتين جديد، هنا الصغار يورولكم في الكتب اللي شروهم، أكيد خاطر القراية وفات. بالنسبة لحمودة كمل آخر اليوم، اليوم نهار اللي نعمل في المونتاج نهار الجمعة، إن شاء الله جمعة مباركة على الناس الكل. وريتكم الكتب اللي شريتهم له، الأعداد والحروف. ويحيوتا بالنسبة لي مازال صغير شريت له التلوين، اختار هذيك باش يلون ويحفظ الألوان وكل هوكا باش يعدوا منها، يعدوا وقتهم ومنها يبعدوا شوية على التليفون ويبعدوا شوية على التلفزة، وحاجة مفيدة خير لهم من الحاجات التافهة معناها التلفزة. أنا حتى في الانترنت الحقيقة، حتى في التلفزة وكل شيء نعمل لهم حاجة هيك كما هكا، تعلم مع زكريا، تعلم حاجات أخرين معناها، فما هيك نستاسيا والآخرين يتعلم معاهم الألوان والحروف، برشا حاجات معناها يتعلمهم من التلفزة. أنا ما نعملهمش juste dessin animé وكهو، لا ما نعملهمش، نعمل لهم حاجات مفيدة، الأكثرية حاجات مفيدة. وساعات كما تعرفوا الأولاد يحبوا سباق السيارات والسيارات وألعاب وكل شيء مع في التلفزة. حسيلو ما نضيعوش صغارنا من صغرهم، نعلموهم برشا حاجات وربي يهديهم إن شاء الله، وربي يعطيهم الوقت الطيب، وربي يفرحهم، وربي إن شاء الله ربي إن شاء الله يوفقهم. حسيلو البنات هنا روتين جديد في الصالة، عملت الصالة ومن بعد تشوفوني شنو عملت. مسحت الصالة، كنستها ونفضتها بالكدا، مسحت لها غبرتها. وهذا روتين الخميس البنات، سامحوني خاطر الخميس ما صورتش، كانت يدي وجعتني شوية، تشوفوني بعد ساعتك تتحير عليا توجعني شوية. حسيلو حبيت نشكر زاد متتبعاتي جدد، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي ونورتوني وشرفتوني وربي يخليكم ليا ان شاء الله الناس الكل. ومشتركاتي القدم نقول لكم انتم ديما منوريني، ديما انا بيكم نكمل وبيكم ننجح ان شاء الله، قناتي ما تنجح كان بيكم انتوما. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، وربي يفرحكم كيما تفرحوا فيا، وربي يجبر بخاطركم ويعطيكم ما تتمنوا. هيك البنات هنا بعد ما شفتوني كنست، جبت باش نعمل لها خيشه تسيقه مسحه معناها هكا، هو مش بالماء، الحقيقة ما عملتش الماء برشا، عملت لها تسيقه جافيل، ماء وجافيل وهكا ماء وجافيل، الحقيقة ديال عملت جافيل ومسحتها بها ونظفتها وخليتها تشره تشره تشره، وتعديت من بعد لحاجة أخرى. كل مرة نعملوا حويجة، كل مرة نعملوا حويجة في دويرتنا، surtout المرأة اللي عندها صغيرات أكيد ماهيش باش تنجم تعمل كل شيء في نهار، اللهم هما يخرجوا شوية، يخرجهم بوهم ولا يمشوا اللي عندها معناها وين تهزهم كل شيء عند جدودهم ولا حاجة، يمكن تنجم تعمل كل شيء في نهار وتقعد لها دنيا منظمة. أنا صدقوني يا البنات بطبيعتها بوقتها تتشوفوا في النهاية في الآخر بدا يلعبوا فيها وبدا كل شيء، نقول لهم خلوها يجيناش حد وكل شيء، خليهم بعد خليتهم يلعبوا، قلت بربي هو الحد هذا اللي بيجي خير منهم، مش لازم. حسيلو نحاول le maximum نعلمهم النظام، لكن مازالوا صغار، مازالوا عامين و4 سنين، مازالوا معناها ما همش متاع نظام وكل شيء. أنا تشوفوني حتى تلفزة مانيش عاملة، أول حاجة ما عنديش هيك البلازما والكل، الحقيقة عندي هيك العادية التلفزة اللي بوكرش نقولوا احنا، وحطيتها فوق ال glace نتاعهم هما وكا نتفرجوا فيها، بحكم احنا ما عندناش شكون يجي برشا والكل، حتى كي تجي امي ساعات تقعد ايامات تبات في بيت الصغار معناها تقعد معاهم، تتفرج معاهم، وما هيش هيك تتفرج برشا، الاكثرية تعدي وقتها، تلعب معاهم وتوسع لهم بالهم، تشدهم وكا. وربي ان شاء الله يخليها لي ميمتي، وربي يعطيها الوقت الطيب ان شاء الله ويفرحها والكل. هنا مسحت الكواتروات، جبت lingettes مسحت الكواتروات كيما تشوفوا، او كالروتين معناها قاعد يمشي وحده تشوفوا فيه وحدكم. مسحت الكواتروات، نحيت برشا غبرة خاطر باش نرتاح سبت واحد معناها، والاكثريه باش تدخل غبرة خاطر توا سخنت الدنيا، ديما نحلو شبابك، ديما شبابك محلولين، ديما الواحد يحب يتنسم. اما الاكثرية معناها ديما واحد يعمل مسحه هيك خفيفة، مش كيما باش تتراكم الغبرة برشا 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 تولي تكثر عليك وما عادش تنجمي تغلبها، فهمتيني؟ حسيلو. شفتوا ايدي، قلت لكم كيفاش توجعني ساعات يدي، عندها كيما طلسه ولا ما فهمتش، توجعني في المفصل توجعني، وساعات تتحير عليا ساعات تخليني. والله الايامات هذه الكل تعبتني معناها، والحمد لله على كل حال. كل شيء يتعدى وكل شيء، كل شيء من عند ربي باهي. الفايدة الواحد يبدأ مرتاح نفسيا، مرتاح ما نفسيته مرتاحة، أموره واضحة. أعز حاجة الوجايع كلها تمشي وتجي كيما الناس، خير من الناس وأقل من الناس وكيما الناس. الحسيل وربي إن شاء الله يعطينا الوقت الطيب الناس الكل، وربي إن شاء الله يفرح الناس الكل. وما تنسوش كيما قلت لكم اللايك والاشتراك، ربي يفرحكم وربي يجبر بخاطركم. وسامحوني علاش راكم والله 41% معناها اشتراك. انتي شفتي الفيديو، اعملي j'aime وكملي اشتراك وتعدي على روحك، وربي ان شاء الله يعطيك كل خير وينجح لك صغيراتك ويفرحك وكل ما تتمنيه ان شاء الله. في حجة الكبيرة، المرأة الكبيرة ان شاء الله في حجة، والمرأة الصغيرة ربنا يفرحها بصغيراتها، والكل معناها كم معنا نسبة معناها اللي يتفرجوا فيا من presque من 18 حتى 65 واطلع، معناها نسبة باهية يتفرجوا فيا، ما نكذبش عليكم. عندي اما 41% مش مشتركين، 59% مشتركين، ما كانوا 39 مش مشتركين، توا 41 مش مشتركين. ماذا بيا يشتركوا عندي، ومرحبا بكم ونورتوني وشرفتوني، وان شاء الله نتونسوا مع بعضنا ونقعدوا مع بعضنا، نشجعوا بعضنا على الروتينات، مرة نتشجعوا مرة نتونسوا ومرة كل مرة كيفاش حسيلو. ابغى فهنا كتي كملت بعد ما شاحت البيت فرشتها، والجمعة هذه نسخة باش نحياكم الغطاوات الأحمر، خاطر بداو باش يتوسخوا شوية، ومن بعد قلت خلهم الجمعة الجاية باش نغسل، خاطر غسالتي عاودت تتكسرت malheureusement عاودت تتكسرت. هكا هو كل شيء بالكتبة. تو ان شاء الله ربي يسهل وينوب ونشرو غسالة جديدة، والناس كلها تبدأ فرحانة فرحا مسرورا. ونعود وهيك تعرفتها قبل نعملوها في الإنشاء، وعدت إلى المنزل فرحا مسرورا. شوفوا يحيوتا هناك كيفاش عامل، وشوفوا حمودة كيفاش عامل. والله يا البنات خليتها للعشية، جيت قلت لهم، والطاولة على فكرة الطاولة في لحظتها طاحت. وهنا تعديت للقلص متاعهم، نفضته لهم. الحقيقة كان محطوط على بعضه، حتى كي نقلت معناها جيست نحيت مطبق وحاولتهم وما نفضتهمش معناها بالكدا، juste تنفيضة خفيفة هذوكم التجارات. اما باش رجعت الكل على خاطر مازال باردة وقتها، وتوا باش جبت لهم حوايج الصيف، خاطر ça y est معناها سخنت، ça y est سخانة وصلت، وان شاء الله ربي يسهل لنا. والله اليوم حتى كنت باش نعمل روتين نهار الجمعة، صدقوني يا البنات سخانة سخانة سخانة، ما نجمتش نعمل حتى شيء. حسيلو هذه لبسة تاع حمودة وهو bébé، كان عمره 5-6 شهور، حبيت نوريها لكم. برشا حوايج مستحفظت له بيهم وهو bébé، برشا برشا برشا. هذه زادة متاع أول عيد تاع حمودة، لبسها يحيوتا زادة أول عيد. أنا عملت لهم نفس التصاور، نفس الحاجات، فهمتوني؟ الحمد لله يا ربي، ربي إن شاء الله يهديهم لي صغيراتي وربي يفرحهم. جبدت لي جبدت، غسلت لي غسلت، الحقيقة برشا حطيتهم باش يتغسلوا. قولي لي ربي سهل ويصلح لك راجلك الغسالة. والله كوم صابون عندي البنات، صدقوني كوم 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 صابون، ربي سهل ان شاء الله. وهنا حاولت ننظف بالكدا، نفضته كله نحيته، وجبت لهم شنو اللي باش يلبسوه، وشنو اللي باش يطيش، وشنو اللي كبر عليه، وشنو اللي باش يعطيه لولد خالته، خاطر يحيوته كبر عليه، واللي كبر عليه حمودة باش يعطيه لخوه كالعادة. هكاك وهكذا دواليك كما يقولوا، فيها واحد يلبس من وين تحت واحد لنا تكمل الدنيا الكل. شوفوا كنحول فيهم، هاكم لبسهم حمودة الصيف الشتاء اللي فات، نحول فيهم في l'étagère نتاع يحيوتا، خاطر باش يلبسهم يحيوتا ان شاء الله. ربي سهل ان شاء الله من هنا للشتاء العام الجاي ان شاء الله ربي يحيينا بخير ويعطينا صحة الابدان، وهذه هي الفايدة. وهذا هو البنات، هذا هو الروتين متاعنا. ان شاء الله يعجبكم الروتين، ان شاء الله يكون روتين خفيف عليكم. نجم نكون الجمعة هذه نمشي عند دار اهلي، ينجم لا، انا ما زلت مش في السير، juste انا قلت لكم معناه ان يمكن نغيب عليكم période، معناها يمكن ما نجمش نعرف حتى شيء. كان غبت عليكم راني ان شاء الله بنحاول ما نغيبش، اما كان غبت عليكم راني في دار امي. حسيلو وهنا كنت كما تشوفوا هاكا نشوف ندير في الحوايج ويحيوتا بحذاي، وهو يجري منا ويجري من هيك وخوه معاه. الروتينات صعاب برشا معناها مع التصوير وكل شيء، والله صعاب ياسر مع الصغار. صدقوني يا البنات اللي عندها صغار تو تفهم ايش معناها، surtout يبدو معناها ما يحبوش يبعدوا على ال cam، ما يحبوش يخلوك مرتاحة، ما يحبوش يخلوك تعملي حتى شيء، معناها صعيبة شوية الحكاية. أما مونسينا الحقيقة، مونسينا، ربي يخليهم إن شاء الله، وربي يحفظهم ويعطي الكل محروم يا ربي كالعادة، كيما نشوف عندي إن شاء الله نشوف عند الناس يا رب العالمين، وإن شاء الله ينجح الصغيرات الناس الكل يا رب العالمين. شوفوا يدي وجعتني كاش نلوي فيها، خاطر وجعتني الحقيقة، ما نكذبش عليكم ساعات تكبس عليا والله نعاني منها، والحمد لله على كل حال. كيما قلت لكم الحمد لله على كل حال. هنا كنت نرجع في الحوايج متاعي حيوتا نحط فيهم الفوق، ومن بعد باش نتعدى البلاكار l'étagère اللوطاني متاع حموده. انا معليه متاع يحيوتا، خاطر يحيوتا ساعات يجبد وحده يسرم كل شيء صدقوني، اما حموده ابرك كي نقولوا استحفظ هكا هكا نشوفوا فيهم هكا باش نعطوهم اليسونه ولد اختي ان شاء الله ربي سهل. واكيد هذا ما حطيتهم من تالي هكا، قلت يمكن يستحقهمش معناها ديش ليلة باردة هيك في نخرج ولا حاجة ينجم يستحقهم معناها هيك. مازال الطقس متقلب، مازال ما نفهموش معناها الطقس بالكدا. حاسيلو يمكن قلت يستحقهمش، خليتهم لما فم، وخليت حطيت حوايج الشتاء كلهم من تالي اللي ما استحقهمش، ومتاع الصيف كلهم من قدام حطيتهم لا من قدام كيما برشا حاجات، والكبابط والفيستات الكبار وكل شيء حطيتهم في l'étagère اللوطاني هذاك تشوفوا فيها وكا خايض الكل، باش نحط لهم فيه من الزايد معناها ينجم حاجة معناها ماهوش باش يلبسوها في الصيف هذا، مستحيل باش يلبسوها في الصيف هذا. هاكا طبقت لهم حويجاتهم وارتحت منهم صدقوني يا البنات، حاجة كي تعمليها ترتاحي منها تتنفسي والله، تبدي حاجة عندي قداش وانا نقول كل يوم اليوم كل يوم اليوم كل يوم اليوم، صدقوني يا البنات. وتشجعت عليهم في اخر لحظة، قلت هيا نجيب البنات نصور معايا ومنها نعمل روتين باش ما نغيبش عليهم، ومنها وكان نتونس بيهم ويتونسوا بيا ونتشجع نرتاح منها حاجة ونرتاح منها. وارتحت منها الحقيقة والله، حاجة وارتحت منها، تهنيت منها. شنو تهنيت وارتحت، قلبي ارتاح على الاخر، على خاطر كانت حاجة فوق مخي. قال اليوم كل يوم وانا نتشجع ونقول هيا مرة اخرى هيا مرة اخرى هكا هاو لازم. واخيرا ظلمت لها، واخيرا كما يقولها، واخيرا عملتها وتهنيت. كهو هاو كنطبق وكل شيء، ومش معناها مش كل شيء صورته معاكم، جيت هكا شوي باش نشجعكم. اللي باخله كانت باخله كيفي، النوعية اللي كانت باخله كيفي تقوم تتشجع معايا وتكمل بلاكار صغارها. الشيره اللي منها راهي ما فيها كلها معلقه معناها، فيها ordinateur قديم والكل. ان شاء الله توتي ونزيد ندهن لهم الخزنة بتاعهم. شوفوا يا البنات كيفاش خلوها لي، خلاها نحوا منها تصاور، تنحت بالدهن نتاعها، قعد كان لون اللوح. ان شاء الله يا ندهنها marron كيما لون اللوح، يا ندهنها لهم بيضة ان شاء الله. ربي سهل ان شاء الله من هنا ربي سهل وكهو. كي الواحد بشوية بشوية مش بمرة، على خاطر يمكن يدهنها زاد يدهنها راجلي كي نبدو احنا في عند امي، على خاطر ريحه الدهن قوية على الصغار. وربي سهل، مازال ما نجم نعرف حتى شيء، مازال ما نقولكمش معناها باش ندهناها وقتاش ندهناها، ما نجمش نحكي على حاجة بالغيب. وهنا يا حيوته وكم مسحت له وجهه، مسكين مستبرد شوية يكحكح، وكم سمعتوه حتى توا يكحكح. ومحلا يقول لي يا ماما يا ماما نلعب انا وياهم، بعد يقول لي ماما اعطيني bisou واعطيني كل شيء. محلاه والله، ونسني صدقوني، رغم معناها يبدي يتعب فيا والكل ساعات، اما والله يونس صدقوني ونس. الله لا تحرم وليا من ونيس يا رب يا رب العالمين يا رب ان شاء الله. وان شاء الله ينجح الصغيرات الناس الكل، اقسم بالله يا البنات امنيتي الناس كلها تنجح تفرح صغيراتها. توا غسرة على خاطر الامهات، غسرة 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 غسرة، للي عندها بكالوريا، للي عندها sixième، اللي عندها neuvième. شوفوا يلعب بالمفتاح، يقول لي ماما اعطيني مفتاح اعطيني مفتاح. عملوا j'aime. كما قلت لكم برشا غسلات للامهات، ربي ان شاء الله يعاونكم وربي ينجح صغيراتكم وربي يفرحكم بيهم ان شاء الله يا ربي، وما يحرمكمش من فرحة نجاحهم يا ربي ان شاء الله. وكا هو البنات، وهذا هو روتين وخيتكم حلومة، وهذا هو نهيري كيفاش نتعدى. ساعات ما نكذبش عليكم، ساعات والله يا البنات ما نكذبش عليكم، نتعب والكل نخليها نسيبها. بسم الله على ولدي، بسم الله على ماما. نخليها نسيبها ونخليها، والله يتعب الانسان. شوفوا هنا هذا المايو بتاعه عملت له في راسه يضحك وحيد والله، مونسني. بسم الله ماما، بسم الله بسم الله بسم الله ماما، بسم الله بطل. وكا هو هذه البنات، هذا هو روتين وخيتكم حلومة، وهذا هو بسم الله ماما، بسم الله عزيزي. سامحوني يا حيوتك كان كحكحة، والله قلت لكم مريضة شوية، العيلة كلها هي، اما الحمد لله طقس سبحان الله، طقس سبحان الله. وكا هو الحمد لله على كل حال، كما العادة كما قلت لكم ديما الواحد يحمد ربي، وكلها تتعدى وكلها يمشي. وهنا كما قلت لكم وريتكم كيفاش كملت، شوفوا كيفاش كان واني سكرته. كهو وبسلامة، bye bye. ما تنسوش ال like، ربي يخليكم لي وربي يفرح.